يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوني النهارده. هعمل معاكم النهارده كيكه شوكولاته بحشوه جوز الهند او الباونتي كيك، وده لان هي تشبه شوكولاته الباونتي شويه. فلو كنتوا بتحبوا الشوكولاته دي فمتاكده ان الكيكه دي كمان هتعجبكم. طريقتها سهله جدا والمقادير بتاعتها متوفره عندنا كلنا في البيت، والاهم من كل ده ان طعمها حلو جدا. يلا بينا نبدا ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. بس لو دي اول مره تشوفوني انا عاليه، متنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نشوف المقادير بتاعتها. اول حاجه هنبدا بيها هي تحضير الكيك. ولتحضير الكيك هنحتاج كوبايه من الدقيق وزنهم تقريبا 120 جرام، وهنحتاج كمان 120 جرام من السكر الابيض الناعم. كل المقادير هسيبها لكم تحت الفيديو بالكوب وبالجرام. عندنا كمان 5 معالق كبار من الزيت النباتي، وزنهم تقريبا بيكون 50 جرام، ومعلقه ونص من البيكنج باودر، و3 معالق كبار من الكاكاو الخام الغير محلى، وزنهم تقريبا بيكون 30 جرام. واخر حاجه عندنا بتكون ربع كوبايه من الحليب و4 بيضات كبار. مهم جدا ان البيض اللي هنستعمله يكون في درجة حرارة الغرفة، ودي من الحاجات المهمة جدا لنجاح الكيك. هنحط البيض في طبق عميق وهنبدأ نخفقه على سرعة متوسطة لمدة تقريبا نص دقيقة قبل ما نضيف له السكر. بعد كده لما اجي اضيف السكر مش هنضيفه مرة واحدة، هنضيفه بالتدريج تقريبا على 3 دفعات. بالطريقة دي بتأكد ان السكر داب كويس مع البيض قبل ما اضيف له اي مكون تاني. كمان بتأكد ان دخلت كمية هواء كبيرة للخليط. هنستمر بالخفق على سرعة متوسطة لمدة تقريبا من 5 ل7 دقايق، أو لحد ما نلاقي الخليط بقى لونه فاتح وقوامه زي الرغوة بالشكل ده. بعد كده هنبدأ نضيف للخليط بقية السوائل اللي هي الزيت والحليب. الحليب لازم يكون في درجة حرارة الغرفة، ما ينفعش أبدا يكون بارد من التلاجة. كمان تقدروا تستبدلوا الزيت بالزبدة لو تحبوا. كمان ما ننساش نضيف الفانيليا، هنحتاج معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة أو نص معلقة صغيرة من الفانيليا البودر. وهنرجع نخلط المكونات دي مع بعض لمدة دقيقة أو اتنين كمان، لحد ما أتأكد إن كل حاجة امتزجت مع بعضها بشكل كامل. ودلوقتي هنبدأ نضيف المكونات الجافة اللي هي الدقيق والكاكاو والبيكنج باودر، وطبعا رشة بسيطة من الملح. مهم جدا ننخل المكونات الجافة قبل إضافتها للخليط، ده بيساعدني أتخلص من أي تكتلات لو كانت موجودة. كمان بيدخل كمية هواء زيادة للخليط. هنخلط المكونات دي مع بعض كويس لحد ما تمتزج تماما ونلاقي إن الدقيق اختفى. مش هنزود خلط خالص في المرحلة دي. أول ما نلاقي الدقيق اختفى بنوقف على طول. هتاخد تقريبا أقل من نص دقيقة. بننضف الحواف بتاعة الطبق بالشكل ده وبنتأكد ان كل حاجة اختلطت كويس مع بعض. وطبعا قبل ما ابدأ بكون مجهزة صينية الفرن، دهناها بطبق بسيطة من الزبدة وحاطة في الأرضية بتاعتها كمان ورقة زبدة. الصينية دي مقاس 20، لكن كمان تقدروا تضاعفوا المقدار وتعملوه في صينية مقاس 24. بننزل فيها خليط الكيك بالراحة جدا علشان ما نخرجش الهواء منه. وطبعا قبل ما نبدأ كمان بنكون مسخنين الفرن على درجة حرارة 160. بحب أعمل زي دواير كده على سطح الكيك، وده بيضمن لي إن سطح الكيك بتاعي يكون مستوي. على طول بدخله الفرن، هيحتاج معايا تقريبا من 30 ل 35 دقيقة وبيكون جاهز. في الوقت ده هنجهز الخليط اللي هنحشي بيه الكيك. هنحتاج 250 جرام من جوز الهند، تقريبا بيكونوا كوبايتين. وهنحتاج كمان 80 جرام من السكر الأبيض الناعم، بيكونوا تقريبا 3 معالق كبار. عندي هنا كمان 3 معالق كبار من الحليب المكثف، وزنهم تقريبا بيكون 100 جرام. لكن لو مش متوفر عندكم تقدروا تستبدلوهم بنفس الكمية من عسل النحل. واخر حاجة هنحتاجها هي 100 جرام من الزبدة وكوباية من الحليب. اول حاجة هنحط الحليب والسكر والزبدة في حلة، وهنرفعهم على نار متوسطة لحد ما يبدأوا يغلوا. وطبعا بنقلب السكر كويس لحد ما نتأكد انه داب مع الحليب بالكامل. واول ما الحليب بيغلي معانا بالشكل ده على طول بنضيف له جوز الهند، وبنبدأ نقلبه لحد ما بنحس ان جوز الهند اتشرب كمية الحليب بالكامل. خلاص كده تقريبا جوز الهند اتشرب كمية الحليب كلها. هنضيف له دلوقتي الحليب المكثف المحلى، وزي ما قلت لكم لو مش متوفر عندكم فتقدروا تستبدلوه بنفس الكمية من عسل النحل. كمان بقلبهم كويس مع بعض، وبسيبهم على نار هادية لمدة تقريبا دقيقتين أو 3، لحد ما بلاقي كل السوائل اللي في الخليط ده اتبخرت. بعد ما جوز الهند يبقى بالشكل ده بنشيله من على النار وبنفضيه في طبق وبنسيبه لحد ما يبرد بالكامل قبل ما نستعمله لحشو الكيك. ده شكل الكيك بتاعنا بعد ما خرج من الفرن. وطبعا بنسيبه على الأقل 5 دقايق في الصينية قبل ما بنطلعه يبرد بالكامل على شبكة التبريد. وزي ما انتم شايفين كده التسوية بتاعته ممتازة. عاوزة اقول لكم الكيكة دي كمان طعمها حلو جدا لو عملتوها سادة لوحدها، يعني مش لازم تحشوها اي حاجة تانية. بعد الكيك ما برد بالكامل بقسمه نصين بالشكل ده، وعاوزة اوريكم قد ايه قوامه اسفنجي وهش جدا من جوه. الكيكة دي مناسبة جدا كمان تعملوا بيها اي تورتة. باخد اول جزء وبحطه في نفس الصينية بالشكل ده،
وهبدأ دلوقتي اني اسقي الكيك. تقدروا تستعملوا الحليب السادة او الحليب اللي بالشوكولاتة. انا استعملت الحليب اللي بالشوكولاتة علشان هيدي طعم اقوى للكيك. بالنسبة للكمية اللي هنستعملها بتكون نص كوباية من الحليب للكيكة كلها، يعني كل طبقة من الكيك بتحتاج ربع كوباية بس من الحليب. حشوة جوز الهند اللي جهزناها كمان دلوقتي بردت بالكامل ونقدر نستعملها. هنحطها زي طبقة على الكيك ونحاول نخليها كلها بسمك واحد. كمان واحنا بنحطها نضغط عليها على قد ما نقدر علشان تكون متماسكة كويس وما تتفرفتش واحنا بنقطع الكيك. علشان كده احنا استعملنا الحليب المكثف المحلى، هو ده اللي بيخلي جوز الهند متماسك مع بعضه. بس كمان العسل هيدينا نفس النتيجة تقريبا. خلاص كده احنا سوينا الطبقة بتاعت جوز الهند كويس جدا، وتأكدنا ان هي كمان مضغوطة كويس. هنحط عليها دلوقتي طبقة الكيك التانية، وكمان هنضغط عليهم كويس علشان نتأكد ان الثلاث طبقات هيطلعوا متماسكين مع بعض ومش هينفصلوا لما نيجي نقطع الكيك. وبنسقي طبقة الكيك التانية بالكمية اللي باقية معانا من الحليب، وهندخلها التلاجة على الأقل لمدة ساعتين علشان الكيكة تتماسك والطعم بتاعها كله يتجانس مع بعضه. ده شكل الكيك بعد ما خرج من التلاجة. طبعا اتشرب كمية الحليب بالكامل، كمان الطبقة بتاعت جوز الهند بقت متماسكة تماما. بنطلعه من الصينية بالراحة جدا، وهنبدأ دلوقتي نحضر له آخر طبقة وهي طبقة الجناش. وعلشان نعمل الطبقة دي هنحتاج 80 ملي من الكريمة، تقريبا بيكون ربع كوباية. وهنحتاج كمان 100 جرام من الشوكولاتة. طبعا تقدروا تستعملوا أي نوع شوكولاتة تفضلوه، سواء دارك أو بالحليب أو حتى الشوكولاتة بتاعة المطبخ. بتقطعوها قطع صغيرة وبتضيفوها على الكريمة. هسخنها في الميكروويف لمدة 30 ثانية لحد ما الشوكولاتة تبدأ تدوب. كمان تقدروا تسخنوهم على النار على طول، وبنقلبهم لحد الشوكولاتة ما تدوب بالكامل مع الكريمة. خلاص كده الشوكولاتة بتاعتي دابت تماما مع الكريمة، وبقى فيها لمعة حلوة بالشكل ده ومفيش فيها أي تكتلات. لو كان الجناش بتاعكو سخن فبتسيبوه يبرد شوية قبل ما بتضيفوه على الكيك، لكن طبعا يفضل قوامه سائل بالشكل ده علشان تقدروا تصبوه بسهولة على الكيك. التغطية بتاعة الكيك بتكون على حسب الرغبة، تقدروا تغطوه بالكامل بالشوكولاتة أو بتسيبوه ينزل على الجوانب بالشكل ده. عموما أنا بحبه ينزل على الجوانب بالشكل ده، لاني دايما بحب اعرف الكيكه معموله من ايه او جواها ايه. هدخلها تاني التلاجة لمده ساعه او 2 لحد ما نتاكد ان طبقه الجناش تماسكت بالكامل قبل ما نقطعها. كمان علشان تضمنوا ان التقطيع بتاع الكيك يطلع نظيف معاكو، يفضل دايما تحطوا السكينه في ميه سخنه جدا وتمسحوها قبل ما تقطعوا بيها الكيك. ده بيضمن ان القطعه كلها تطلع نظيفه معاكو. نسيت اقول لكم كمان، لو مش متوفر عندكم الكريمه فتقدروا تستبدلوها بنفس الكميه من الحليب، بتقلبوا فيها معلقتين كبار من الكريم شانتيه الخام. بحب دايما الحاجات اللي نعملها تكون المقادير بتاعتها بسيطة، أو حتى البدايل بتاعتها تقدروا توفروها بسهولة. بصوا قد ايه شكلها جميل وطبقة جوز الهند جواها حلوة قوي. دي من أحلى الكيكات اللي بحب أعملها دايما. كمان لو تحبوا تقدروا تزينوها بشوية من جوز الهند المبشور، بيديها شكل وطعم حلو قوي. كمان الكيكة دي طعمها حلو جدا، تقريبا من أحلى الكيكات اللي جربتها. وخصوصا كمان لو كنتوا بتحبوا جوز الهند، فمتأكدة انها هتعجبكم جدا. كيك الشوكولاتة كمان طعمه حلو جدا، وقوامه هش وطري قوي. زي ما قلتلكوا تقدروا تعملوه لوحده، بيبقى طعمه حلو قوي كمان. هي دي كانت وصفتنا للنهاردة، اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها، وبألف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. ما تنسوش تبعتولي صور تطبيقاتكم على انستجرام وفيسبوك. كمان لو عندكم اي سؤال ابعتولي في الكومنتس. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.